السلام عليكم. غادي نبداو ان شاء الله هاد اللايف ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي. ان شاء الله اليوم غادي نديرو لا كونستيتيوسيون. وقبل ما نبداو بلا كونستيتيوسيون غنشوفو شنو هي لا كونطابيليتي دي سوسيتي وشنو لي ديفيرونس ديالها مع لي زوطخ كونطابيليتي اللي ديجا قريتو. قولوا لي واش الصوت واضح، واش ليماج واضحه بالنسبه ليكم. اول حاجه، شنو هي لا كونطابيليتي دي سوسيتي، اولا شنو لا ديفيرونس ما بينها وما بين لي زوطخ كونطابيليتي اللي ديجا شفنا، لا كونطابيليتي جينيرال، لا كونطابيليتي اناليتيك. بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك ما كاينش واحد لو لien ما بينها وما بين لا كونطابيليتي دي سوسيتي، ولكن en ce qui concerne la comptabilité générale, alors la comptabilité de société elle n'est pas distincte à la comptabilité générale. يعني بالنسبة لune société راه ما كديرش la comptabilité générale ou en même temps كدير la comptabilité des sociétés. كدير une comptabilité générale qui est propre à la société. يعني la comptabilité des sociétés, c'est une comptabilité générale qui est consacrée pour les sociétés. Et elle englobe les opérations qui concernent les sociétés seulement. La première des choses, on va commencer par le chapitre de la Constitution. Oui, غادي نخلي live enregistré. اول حاجه فاش كتبغي لا سوسيتي دير فاش كتبغي اون بيرسون دير لا كونستيتيوسيون دون سوسيتي، راه كيكون عندها واحد لونسومبل ديال لي بيان. elle transfère le droit de propriété ديال دوك لي بيان من لو نون ديالها. يعني شي واحد عنده مثلا واحد لونسومبل ديال لارجون، عنده واحد لي زيموبيليزاسيون، في الاول كيكونوا في سميتو. باش غادي يكريي هذيك لا سوسيتي غادي يترانسفير هذاك لو دروا دو بروبريتي من سميتو للسميه ديال لا سوسيتي. لو مومون ديال لا كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي كنجيبو واحد لونسومبل ديال لي زابور. يعني لي زابور هما باش كنديرو لا كونستيتيوسيون نتاع هاد لا سوسيتي. لي زابور كاين 3 تيب ديال لي زابور. اول حاجه عندنا لي زابور اون نيميرور. اول حاجه عندنا لي زابور اون نيميرير. لي زابور اون نيميرير هما لي زابور اون ارجون. يعني هي واحد لا سوم دارجون اللي كيجيبها ان اكسيونير لا سوسيتي. عندنا par la suite les apports en nature. Les apports en nature هما كاع لي بيان اللي كيقدر ان اكسيونير اولا ان اسوسيي يجيبهم لا سوسيتي. يعني كيكون واحد لو بيان كوربوريل ولا انكوربوريل في السميه ديال داك لاسوسيي اولا ديال داك لاكسيونير اللي ديسيد انه يتونغاجا في هذيك لا سوسيتي، كيحول لا بروبريتي ديالو من سميتو وكيولي في السميه ديال لا سوسيتي.
Le troisième type d'apport اللي عندنا هما les apports en industrie. هاد les apports en industrie هما عبارة على واحد لو سافوار فير، واحد لي كونيسونس كيكونوا عند ان اسوسيي وكيديسيدي باش يديرهم على ديسبوزيسيون تاع لا سوسيتي. مي هاد لي زابور اون اندستري ما كيدخلوش في لا كونستيتيوسيون ديال لو كابيتال. يعني فاش كنجيو نحسبوا شحال هو لو كابيتال ديال لا سوسيتي ما كيكونش انكلوي فيه لي زابور اون اندستري. علاش؟ حيت لي زابور اون اندستري شي حاجه ابستريت، شي حاجه ما يمكن ليناش نميزوريو لا فالور ديالها. يعني مثلا واحد لاسوسيي دخل معانا باغ اكزومبل بان ابور اون اندستري. شنو هو؟ جاب لينا مثلا لي كليون اللي كان كيعرف، جاب لينا مثلا ان فورنيسور غادي يصبر علينا في الاول، غادي يبيع لينا بالكريدي، غادي يدير معانا مزيان. دونك لي زابور اون اندستري هما عباره على واحد لونسومبل ديال لي كونيسونس، واحد لونسومبل ديال سافوار فير اللي كيجيبهم ان اسوسيي لا سوسيتي، ولكن ما كيدخلوش في لا كونستيتيوسيون ديال لو كابيتال. يعني لو كابيتال منايش كيتكون؟ لو كابيتال كيتكون من هاد الجوج هادو هما اللي كيكونوا لو كابيتال. هادي ما داخلاش في لو كابيتال، هادي سي ان انسومبل دو سافوار فير. دونك اول حاجه فاش كنجيبو هاد لي زابور، شنو هي ليكريتور ديال لا كونستيتيوسيون اللي كنديرو؟ فاش واحد لونسومبل ديال لي بيرسون كيتجمعوا وكيقرروا باش انهم يديروا واحد لا سوسيتي. اول حاجه عندنا لا بروميس ديال لابور. يعني كيديروا واحد لا بروميس باش انهم غادي يجيبوا واحد لونسومبل ديال لي بيان، واحد لونسومبل ديال لي زابور ويديروهم على ديسبوزيسيون تاع لا سوسيتي. دونك اول حاجه لا كونطابيليزاسيون ديال لا بروميس دابور. دونك بالنسبه لا بروميس دابور كاين واحد كاين لونسومبل ديال لي سوسيتي، كاين دي سوسيتي لي لا ليبراسيون ديال لي زابور كتكون ليغالمون خص كاع لي زابور يتليبراو او مومون ديال لا كونستيتيوسيون. وكاين دي سوسيتي اللي عندهم الحق انهم يبقاو يليبراو هادوك لي زابور بارتي بار بارتي، يعني كتكون عندهم لا بوسيبيليتي نتاع لا ليبراسيون بارسيال. دونك هنايا بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ديال لا بروميس دابور بالنسبه لكاع لي سوسيتي، يعني لو كا نورمال on débite le compte associé compte d'apport en société. Et on crédite le compte capital. دونك هنايا الا كان واحد لونسومبل ديال لي زابور اللي هما بارسيالمون ليبري، يعني في الاول غادي نليبراو مثلا غير لو ان كار، حيت لو ان كار هو اللي ليغالمون خصو يتليبرا في الاول بالنسبه لا سوسيتي انونيم باغ اكزومبل. يعني شنو غنديرو هنايا؟ غادي نونجستريو داك لا بارتي ليبري، لا بارتي اللي انغاجينا باش اننا اللي قررنا اننا ليبراوها مع لا كونستيتيوسيون. لا بارتي اللي غادي تبقى لينا نون ليبري فين غادي نسجلوها؟ غادي نديروها في لو كونت 1119 actionnaire capital souscrit non appelé. Ou la contrepartie toujours كتكون في le compte capital ou la capital social. دونك هنايا ملي كتكون عندنا هنايا l'écriture ديال la souscription.
هنايا la constatation de la partie non appelée. دونك هنايا نقدروا هاد لي زيكريتور بجوجهم نجمعوهم في اكريتور وحده. غادي نديبيتيو لو كونط اسوسيي كونط دابور اون سوسيتي بلا بارتي اللي بغينا اننا نليبريوها. غادي نديبيتيو لو كونط اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي بلوتر بارتي اللي غادي تبقى لينا نون ليبري حتى غادي تقرر لا سوسيتي انها دير ليها لابيل. وهنايا غادي نكريديتيو لو كونط دي كابيتال سوسيال بلو مونطون ديال الكابيتال اللي اتفقنا عليه. دونك مورا هاد ليكريتور كتجي ليكريتور ديال لابيل، يعني مورا ما كنديروا لا بروميس غتجي واحد لو مومون فين غادي تقرر لا سوسيتي باش انها غادي دير لابيل نتاع الباقي ديال الكابيتال. Donc هنايا on va débiter le compte actionnaire capital souscrit appelé non versé. Capital souscrit appelé non versé. Ou en contrepartie, on va créditer هذاك le compte اللي كنا ديبيتيناه في الأول. هذا actionnaire capital souscrit non appelé. هذه l'écriture de l'appel. دونك هنايا هاد لو كونط في الاخر هذا خصو يتسولدا. دونك هنايا كان عندنا ديبيتي الا رجعنا لهاد لو كونط 11 الا رجعنا لهاد لو كونط غنلقاو راسنا في الاول اون لا ديبيتي، من بعد فاش كنديروا لابيل اون لو كريديت. ماشي بالضروره هاد لو مونطون اللي هنا يكون هو اللي هنا، حيت سا ديبون فاش غنخدموا لي زيكزارسيس غيبان لكم اكثر، حيت سا ديبون فوقاش غادي يتسولدا لينا لو كونط فاش غادي نديروا لابيل نتاع لو ديرنيي كار اللي غيكون باقي لينا ولا نتاع لو ديرنيي مونطون اللي غيكون باقي ما تليبراش. يعني فاش غيتليبرا لو كابيتال توتالمون هاد لو كونط غادي يولي كونط سولدي. دونك دابا فاش كنبغيو نديرو لا ليبراسيون تاع لي زابور، ليكريتور ديال لا ليبراسيون. دونك سا ديبون على لو بيان لي انغاجينا باش اننا نابورتيوه لونتربريز. دونك سا ديبون على لو بيان. هنايا اون فا ديبيتي لو بيان في هاد لو كونط كيكون لو بيان ابورتي، وغالبا راه كتكون سوا لا كلاس 2 يعني سوا اون ايموبيليزاسيون سوا لو كونط بنك ولا لو كونط كاس على حساب الفلوس اللي جبنا فين غادي نحطوهم. وغالبا غنحطوهم في لا بنك حيت كتكون اون كروند سوم، ما غاديش نخليوها على ديسبوزيسيون ديال لا كاس. دونك اون كونتربارتي هنايا اون كريديت لو كونط actionnaire compte d'apport en société. هنايا la libération. دونك هاد لو كونط 3461 لا ميم شوز بالنسبه لو كونط 11 هاد لو كونط 3461 شنو كيمثل لينا؟ هو ان لا سوسيتي كتسال هادوك لي زاكسيونير، يعني لو مومون فين درنا لا كونستيتيوسيون جاو عندنا هاد لي زاسوسيي وتانغاجاو ils ont tenu واحد لا بروميس باش انهم غيجيبوا لينا واحد لونسومبل نتاع لي زابور. on a crédité le compte بهذاك لو مونطون اللي هما تانغاجاو غادي يجيبوه لينا.
دونك من بعد فاش غادي يجيبوا لينا لو مونطون اون كريديت هاد لو كونت باش هاد لو كونت في الاخر il va devenir un compte soldé يعني لا سوسيتي ما غاديش تبقى دائما كتسال هادوك لي زاكسيونير ما حد هاد لو كونت il est débité ما حد لا سوسيتي راها كتسال دوك لي زاكسيونير هذا راه سي اون كريونس دو لا سوسيتي envers لي زاكسيونير دونك هنايا في الاول هنايا في لا بروميس دابور اون كريديت هاد لو كونت من بعد فاش كنديروا لا ليبراسيون اون ديبيت هنايا فاش كنديروا بلوتو اون كريديت فاش كنديروا لا ليبراسيون باش من بعد في الاخر ديال لا ليبراسيون غادي يولي عندنا ان كونط سولدي دونك بالنسبه لي فري دو كونستيتيوسيون لي فري دو كونستيتيوسيون ما كانوش يعني البروف راه ما تعمقش ليكم فيهم ولكن ضروري ما نديرهم معاكم دونك في لي فري دو كونستيتيوسيون عندنا لي droits d'enregistrement في لي droits d'enregistrement هنايا ça dépend على لو تيب ديال لي زابور شفنا في الاول كاين لي زابور اون نيميرير لي زابور اون ناتور هادوك une autre typologie دابا هنايا selon l'aspect fiscal يعني sur le plan fiscal le type نتاع les apports عندنا des apports purs et simples عندنا les apports à titre onéreux وعندنا les apports mixtes اول حاجه لي زابور بور سامبل لي زابور بور سامبل غير من السميه ديالهم دي زابور سامبل يعني واحد لا بيرسون كتانغاجا باش انها غادي تجيب لينا واحد لو بيان سوا اون ناتور سوا اون نيميرير اون كونتر بارتي ديال هذاك لو بيان اللي غادي تجيب لينا حنايا غادي نعطيوها واحد لونسومبل ديال لي بار سوسيال في لا سوسيتي يعني سولون داك لا فالور ديال لو بيان اللي غادي تجيب لينا هادو دي زابور بور سامبل يعني لاسوسيي او لاكسيونير كيجيب لينا ان بيان كيديرو على ديسبوزيسيون دو لا سوسيتي وحد لهنا سالينا بالنسبه لي زابور ا تيتر اونيرو لي زابور ا تيتر اونيرو شنو هما مثلا ان اكسيونير بغا يتونغاجا معنا بغا يدخل معنا في لا سوسيتي او ان اسوسيي بغا يدخل معنا في لا سوسيتي شنو جاب لينا اون كونتر بارتي باش يدخل معنا جاب لينا هنايا راه كتكون كونسيديري كوم اون فونت ماشي لان ما غاديش ياخذ اون كونتر بارتي دي زاكسيون ولا دي بار سوسيال علاش شنو غادي يجيب لينا مثلا واحد السيد عنده كيتسالو مثلا 80,000 درهم وغادي يجي هو غادي يجيب لينا واحد لا ماشين كتسوى 80,000 درهم لا سوسيتي اشنو غادي دير معاه غتقول له اعطيني هذيك لا ماشين ديال 80,000 درهم غادي ناخذها و اون ميم طون انا جاكسبت انني نتونغاجا باش نخلص لك هذيك لا ديت اللي عليك ديال 80,000 درهم يعني هنايا فاش كنجيو نحسبوا لا فالور ديال داكشي اللي جاب لينا داك السيد داك لاكسيونير ولا داك لاسوسي كنلقاو لا فالور الي نول يعني ما جاب لينا حتى شي حاجه عندها اون فالور جاب لينا واحد لا ماشين اللي ساويه 80,000 و او ميم طون جاب لينا واحد الكريدي خصنا نخلصوه حتى هو كيسوى 80,000 يعني 80,000 مع 80,000 غادي تمشي ما غادي تبقى لي حتى اكسيون حتى بار سوسيال يعني هنايا الي كونسيديري كوم اون فونت بحال كيبيع للشركه هذيك كيبيع للشركه داك لي بيان ديالو ديال لاكتيف وديال الباسيف يعني بحال كيجيب لينا واحد لو بيان من لاكتيف وواحد ليليمون اخر من الباسيف ولا سوسيتي كيخصها تاكسبتي او لا تونغاجا باش انها تخلص ليه هذوك لي ديت ديالو هنايا ما كياخذ حتى اكسيون لي زابور ميكس
شنو فيهم les apports mixtes فيهم un apport pur et simple ou un apport à titre onéreux. Plus l'apport à titre onéreux. يعني في les apports mixtes مثلا غادي يجيب لينا واحد لا ماشين كتسوى ب80,000 درهم و اون كونتربارتي غادي نونجاجاو باش نخلصوا ليه واحد الكريدي ديال 50,000 درهم. يعني هنا في الاخر شحال غيبقى ليه 30,000 درهم. باش تفهموني اكثر supposons ان جاب واحد لو بيان corporel ب80,000 درهم، واحد لا ديت ب50,000 درهم. 80 ناقص 50 شحال غتبقى لينا 30,000. هاد 30,000 درهم غادي نعتبروها ان ابور بور اي سامبل. وهاديك 50,000 غادي نعتبروها ان ابور ا تيتر اونيرو وما غادي ياخد عليها حتى شي اكسيون. لي زاكسيون اللي غادي ياخد على هاد 30,000 هادي ما غياخد عليها حتى شي اكسيون. دونك كيبقاو عندنا بزاف ديال لي زيليمون اخرين في لي فري دو كونستيتيوسيون. كاين لي فري دو كونسيرفاسيون فونسيير، كاين لي زونورير ديال النوتير، كاين لي ماتريكولاسيون او ريجستر دو كوميرس، كاين بزاف ديال لي فري. مي جينيرالمون كيتعطى لينا غير لو مونطون تاع هاد لي فري. دونك ليكريتور كونطابل اللي غيكون خصكم ديروا شنو هي. و généralement هاد لي فري راه ils sont enregistrés en comptabilité en tant qu'immobilisation ماشي en tant que charge. Donc on débite frais de constitution, on crédite un compte de trésorerie ou là le compte banque على حساب باش خلصنا هاد لي frais de constitution. مي ملي لونتربريز اولا ملي لا سوسيتي كديسيدي باش انها تيموبيليزي هادوك لي فري دو كونستيتيوسيون ما عندهاش الحق انها دير لا ريبارتيسيون ديال البينيفيس حتى يتامورتيساو هاد لي فري دو كونستيتيوسيون. حيت لي فري دو كونستيتيوسيون نورمالمون 5 ans ماكسيموم باش انهم يتامورتيساو. je suis pas sûre واش كيعطي تحسبوا لي droits d'enregistrement ولا لا، ولكن غالبا ما كايناش هادي. جينيرالمون راه لي فري دو كونستيتيوسيون كيتعطى لكم لو مونطون ديالهم واجد. يعني الا تطلب منكم شي حاجه غيكون خصكم ديروا لونجسترمون كونطابل. يعني غديروا لي فري دو كونستيتيوسيون في الديبي وغديروا في الكريدي لو موين دو ريغلومون ديال لي فري دو كونستيتيوسيون. دونك هنايا قلنا ملي لا سوسيتي كديسيدي باش انها تيموبيليزي هاد لي فري دو كونستيتيوسيون، لامورتيسمون ديال هاد لي فري دو كونستيتيوسيون سو في سور 5 ans. يعني قبل ما يتامورتيساو كومبليتمون هادوك لي فري دو كونستيتيوسيون راه لا سوسيتي ما عندهاش الحق دير لا ريبارتيسيون ديال البينيفيس، ما عندهاش الحق. لي زاكسيونير ما عندهمش الحق انهم ياخذوا هذاك البينيفيس ديالهم قبل ما يتسالى هذيك لي 5 ans. دونك دابا غادي ندوزو لي زيكريتور كونطابل دو كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي انونيم.
دونك قبيلات شفنا les écritures de constitution بالنسبة toutes les types ديال les sociétés. دابا pour une société anonyme عندها الحق انها دير لا ليبراسيون بارسيال وعندها الحق انها دير لا ليبراسيون توتال في لو مومون ديال لا كونستيتيوشن مي لو مينيموم ليغال اللي خصو يتليبرا في لو مومون ديال لا كونستيتيوشن هو لو ان كار ديال لا فالور نومينال دو لاكسيون ولكن لو ان كار ديال لي زابور en numéraire les apports en nature qui est libéré complètement lors de la constitution. Donc, بالنسبة la société anonyme, elle a la possibilité d'effectuer la libération partielle. Le minimum légal à libérer est le 1 quart. ولكن عندنا قلنا كاين les apports en numéraire وكاين les apports en nature. Les apports en numéraire هما اللي عندنا الحق اننا نليبريو فيهم لو ان كار ونخليو هادوك لي 3 كار حتى نديرو ليهم لابيل. لي زابور اون ناتور ضروري ما انهم يتليبراو كومبليتمون لور دو لا كونستيتيوشن. يعني مثلا جا واحد السيد تونغاجا معانا في لا سوسيتي في لا بروميس دابور تونغاجا دار باش انه غيجيب لينا واحد لي موبيليزاسيون واحد لا ماشين مثلا في لو مومون ديال لا كونستيتيوشن لو ان كار خصو يتليبرا الا كان داك السيد غادي يجيب لينا لابور ديالو سو فورم دارجون يعني سو فورم ديال الفلوس اللي غادي يجيب لينا من حقه انه يجيب لينا غير ربع ويخلي داكشي الاخر حتى نديرو ليه حنايا لابيل. ولكن اللي غادي يجيب لينا اون ماشين ولا غيجيب لينا ان تيران ولا غيجيب لينا ان باتيمون في لو مومون ديال لا كونستيتيوشن في لو مومون ديال لا ليبراسيون خصو يجيب لينا هذاك لو بيان. هادو elles sont totalement libérées lors de la constitution. Donc أول حاجة l'écriture de la promesse. شفنا قبيلة l'écriture ديال la promesse بالنسبة كاع على société. Donc قلنا on débite le compte 3461 بلا بارتي اللي تونغاجينا باش اننا ليبريوها ديال la constitution. هنايا لا بارتي نون ليبري هاد لي دو écritures ملي غيكونوا عندنا في لا ميم سوسيتي غادي نجمعوهم في اون سول écriture. دونك شنو غنديرو لو كونت 3461 donc associer compte d'apport en société, actionnaire capital souscrit non appelé. هنايا غادي نديرو لا بارتي qu'on a décidé de libérer lors de la constitution. هنايا la partie que la société a décidé de libérer lors de la constitution. واحد زيد هنايا ديال اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. هنايا شنو غيبقى لينا لا بارتي نون ابلي. en contrepartie غيكون عندنا كابيتال سوسيال غادي نديرو فيه المونطون ديال الكابيتال.
دونك هذه l'écriture ديال la souscription. مورا l'écriture ديال la souscription غتجينا l'écriture ديال la libération. يعني هادشي اللي تونجاجينا واللي قررت لا سوسيتي انها تليبريه مع لا كونستيتيوسيون غادي خصو يتليبرا. دونك هنايا ديما كيبقى داك لو بيان ابورتي دونك هنايا l'écriture ديال لا ليبراسيون. مورا l'écriture ديال لا ليبراسيون غتجي واحد الوقيته فين لا سوسيتي غدير لابيل لو دوزيام كار ولا لو تروازيام كار ولا سا ديبون على شحال غادي يكون باقي ليها وشحال هي باغا دير لابيل. دونك actionnaire capital souscrit appelé non versé وهنايا actionnaire capital souscrit non appelé. هنايا في l'écriture ديال l'appel مورا لابيل غادي تجينا لا ليبراسيون نتاع داك لو مونطون اللي درنا ليه لابيل. دابا هنايا في لا ليبراسيون نتاع داك سوبوزون مثلا لابيل ديال لا ليبراسيون ديال لو دوزيام كار. هنايا في لا ليبراسيون بالنسبه لا سوسيتي انونيم كنقدو نلقاو بزاف ديال لي كا، يعني ماشي بالضروره كاع هادوك لي زاكسيونير ولا كاع هادوك لي زاسوسي اللي درنا ليهم لابيل وقلنا ليهم اراو هذاك لو كار اللي مازال عندكم جيبوه لا سوسيتي، ماشي بالضروره كاملين غادي يجاوبوا لا سوسيتي وماشي بالضروره كاملين غادي يعطيوها اولا غادي يجيبوا لا سوسيتي هذاك لو مونطون اللي تونجاجاو به في الاول. دونك هنايا كاين لو كا نورمال فين غادي يجاوبوا كاملين لا سوسيتي وغادي يجيبوا ils vont mettre à sa disposition les apports. دونك هنايا غادي نبداو بلو كا نورمال. supposons مثلا des apports en numéraire. des apports en numéraire يعني غادي يحطوهم في لا بنك. en contrepartie on va créditer هاد لو كونت هذا باش غادي يتصولدا في الاخر. actionnaire capital souscrit appelé non versé. دونك هذا لو كا نورمال عيطنا لي زاكسيونير. هنايا لا ليبراسيون عيطنا لي زاكسيونير باش يجيبوا لينا لو دوزيام كار وكاملين جاوبوا لا سوسيتي وكاملين جابوا لا سوسيتي داك لا سوم اللي كان خصهم يعطيو. دونك هنايا غادي نشوفوا ان اكزامبل ولا اون ابليكاسيون ديال لو كا نورمال. دونك عندنا اون سوسيتي انونيم créée le 30 mars 2008 au capital de 4 500 000 يعني 45 000 actions de 100 dirhams. les apports اللي عندنا في هاد لا سوسيتي يعني les apports اللي تونجاجاو les actionnaires باش انهم يجيبوهم. عندنا des apports en nature وعندنا des apports en numéraire. donc après عندنا l'Assemblée générale a décidé la libération du premier quart à la Constitution. يعني هنايا l'Assemblée générale يعني les actionnaires فاش داروا la réunion ما بيناتهم قرروا باش انهم مع لا كونستيتيوسيون يديروا لا ليبراسيون ديال لو بروميير كار. لو بروميير كار هو لو مينيموم ليغال ا ليبري. دونك لو conseil d'administration décide d'appeler le deuxième quart le 30 juin. Donc le conseil d'administration décide
d'appeler le deuxième quart le 30 juin. Donc, هنايا في الأول درنا la libération ديال le premier quart ou le deuxième quart درنا ليه l'appel le 30 juin. À cette date, tous les actionnaires ont répondu à l'appel par versement des fonds à la banque. يعني هذا le cas normal. ملي عيطنا les actionnaires باش يجيبوا لينا le montant اولا باش يجيبوا لينا لي زابور ديالهم لو دوزيام كار كاملين جاوبوا لا سوسيتي يعني كاملين جابوا لينا هذوك لي زابور ديالهم. دونك اول حاجه enregistrer les écritures relatives à la constitution. عندنا le capital 4 500 000. les apports en nature اللي عندنا les apports en nature donc عندنا un immeuble ديال 800 000 plus un matériel de transport ديال 500 000 plus un mobilier de bureau 300 000 plus fonds commercial 900 000. donc هادشي كامل deux millions 500 000. Donc 2 500 000 ديال les apports en nature. وقلنا les apports en nature كيتليبيراو totalement lors de la constitution. يعني هادو ils doivent être totalement libérés. هذاك le un quart qu'a décidé la société de libérer راه غير في les apports en numéraire. les apports en nature خصهم كاملين يتليبراو مع la constitution. les apports en numéraire هما اللي كنقولوا فيهم واش le 1 quart واش 2 quart واش 3 quart على حساب. donc هنايا les apports en nature, les apports en numéraire. Les apports en numéraire عندنا 2 millions. Où la société a décidé de libérer le 1 quart. اللي هو cinq cent mille. Donc 500 000 غادي يتليبيرا. le reste اللي غادي يبقى non libéré شحال؟ غادي يبقى لينا 1 million 500 000. هذا non libéré. يعني دابا في التوتال شحال غادي نليبيريو؟ هاد 2 millions 500 000 كامله خصها تليبيرا، وهاد 500 000 هي لو ان كار اللي لا سوسيتي قررات باش انه حتى هو تليبيريه. يعني لونسومبل ديال لي زابور هو داك 2 millions 500 000 plus 500 000 ديال لي زابور اون نيميرير هي 3 millions. دابا غادي نديرو ليكريتور ديال لي زيكريتور دو لا كونستيتيوشن. دونك عندنا لا سوسيتي elle est créée le 30 mars.
اول حاجه عندنا لو كونط 3461. شنو قلنا كنديرو فيه لا بارتي اللي قررات لا سوسيتي باش انها تليبريها في لو مومون ديال لا كونستيتيوسيون. لا سوسيتي دابا هنا شحال خصها تليبري في لو مومون ديال لا كونستيتيوسيون؟ 3 مليون. هذا اسوسيي كونط دابور اون سوسيتي. لو كونط 1119 شنو غنديرو فيه؟ غادي نديرو فيه لا بارتي نون ليبري اللي بقات لينا ديال لو كابيتال. actionnaire capital souscrit non appelé. Donc le capital كامل عندنا 4 مليون 500 ميل. هذا هو لو ريست. فوالا رحنا ديجا حسبناه، يعني 1 مليون 500 ميل نون ابلي. لا كونتر بارتي ديال هادو هو كابيتال سوسيال 4 مليون 500 ميل. دونك هنايا عندنا لا سوسكريبسيون. باش غادي نحسبوا لو نومبر ديال لي زاكسيون اللي دارت ليهم لا سوسكريبسيون، ولا لو نومبر ديال لي زاكسيون اللي عندنا اون ناتور مع لو نومبر دي زاكسيون اللي عندنا اون نيميرير. عندنا 45000 اكسيون دو 100 درهم، يعني لا فالور نومينال ديال شاك اكسيون هي 100 درهم. دابا هنايا عندنا 2 مليون 500 ميل. باش غنعرفوا هاد 2 مليون 500 ميل شحال فيها من اكسيون، غنديروا 2 مليون 500 ميل على 100، غتبقى لينا 25000. دونك 25000 اكسيون اون ناتور هنايا عندنا لي زابور اون نيميرير هما 2 مليون، يعني 20000 اكسيون اون نيميرير. دونك هنايا غيكون عندنا لا سوسكريبسيون دو 25000 اكسيون اون ناتور et 20000 actions en numéraire libérées de 1/4. من بعد غادي تجينا لا ليبراسيون ديال لي زابور. دونك ديجا عندنا بلي لا ليبراسيون راه كانت في لو ميم جور. دونك عندنا لي فيرسمون اون يو ليو لو ميم جور او كونت دو لا سوسيتي بالنسبه لي زابور اون نيميرير، ونفس الحاجه غتكون بالنسبه لي زابور اون ناتور. دونك دابا غادي نديرو ليكريتور ديال لا ليبراسيون. في ليكريتور ديال لا ليبراسيون قلنا في لو ديبي كنديرو لو بيان ابورتي، وفي لو كريدي كنكريديتيو لو كونت اسوسي. دونك لونسومبل ديال لي بيان اللي عندنا. اول حاجه عندنا فون كوميرسيال، عندنا ان فون كوميرسيال ب 900000. عندنا ان باتيمون huit cent mille. عندنا un matériel de transport 500 000. عندنا un mobilier de bureau
300 000. Ou les versements de la banque 500 000. En contrepartie, on crédite le compte 3461 associé, compte d'apport en société. Donc, il est crédité le montant ديال كاع les apports. Donc, هنايا عندنا libération des apports. مع la libération, خصنا نكونستاتيو l'écriture ديال les frais de constitution. Donc, on a le montant des frais de constitution, 13 250. Donc, ils ont été réglés par banque. 13 250. Donc, la deuxième question, présenter le bilan de constitution. دونك اول حاجه البيلون شنو غنديرو فيه كاع لونسومبل ديال لي زيليمون اللي عاد درنا ليهم دابا لونجسترومون كونطابل. دونك عندنا لي فري دو كونستيتيوسيون هما الاولين، لي فري دو كونستيتيوسيون 13250. عندنا لو فون كوميرسيال neuf cent mille. Bâtiment 800 000. Matériel de transport 500 000. Le mobilier du bureau 300 000. La banque. La banque هنايا vous devez faire attention لواحد الحاجه. عندنا لا بنك هنايا ب 500 000 في الكريدي، ولكن en même temps هادوك لي فري دو كونستيتيوسيون راحنا خلصناهم بلا بنك. عندنا واحد 13250 في الكريدي بلوتو. هنايا في الاول عندنا لا بنك في الديبي فيها 500 000، يعني عندنا في الكونت بنك ديالنا 500 000. هنايا في الكريدي عندنا 13250. هذيك لو مونطون اللي خلصنا تاع لي فري دو كونستيتيوسيون، يعني لا بنك هنايا راه ما غاديش يبقى لينا فيها 500 000.
راه خصنا نديرو 500,000 موان هاد 13,250. دونك هنايا اون كونتربارتي شنو غادي يكون مازال عندنا اول حاجه الكابيتال. الكابيتال قلنا هو 4,500,000. وعندنا هاد لو كونت حتى هو il fait partie ديال الباسيف، ولكن راه سي ان كونت ديال الباسيف سوستراكتيف، يعني كيدخل لينا بالموان في البيلون. هذا اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. عندنا فيه 1,500,000، ولكن هاد 1,500,000 غادي يدخل لينا بالموان. علاش؟ حيت هذا راه سي ان كونت سوستراكتيف، يعني فاش كندخلوه كيدير لينا لا سوستراكسيون، كيخدم بالعكس ديال لي كونط اللي كاينين معاه في الباسيف. وإلا لاحظتوا نورمالمون لي كونط ديال الباسيف سون دي كونط كريديتور، يعني اي كونط حليتيه في الباسيف فاش كتبغي تدخل فيه شي مونطون كتدخل فيه في الكريدي. السولد ديال لي كونط نورمالمون كيكون ان سولد كريديتور. هاد لو كونط هذا فاش كنستعملوه كيكون ديبيتور، بويسك داخل في الديبي غادي ندخلوه بالموان. هاد لو كونط هذا علاش ما دخلناهش في البيلون؟ حيت راه هو تسولدا. هذا كان عندنا في الاول 3 مليون هنايا في الديبي، ملي درنا لا ليبراسيون ديال لي زابور، هذا اون فوا كنديروا لا ليبراسيون ديال لي زابور كيولي ان كونط سولدي. هو في الاول هنايا كانت عندنا 3 مليون في الديبي، هنايا فاش درنا لا ليبراسيون ديال لي زابور راه حنا كريديتيناه ب 3 مليون. يعني هنايا فاش غادي نعاودو نرجعو لكاع لي زيليمون اللي درنا ليهم لونجسترمون كونطابل مع هاد لي فري دو كونستيتيوسيون، غنلقاو راسنا دخلنا هنايا كاع لي زيليمون. وهاد لو كونط هذا راه سي ان كونط سولدي، ما بقى فيه والو، حيت في الاول دخلنا ديك 3 مليون في الكريدي. هنايا فاش بغينا نديرو ليكريتور ديال لا بروميس، فاش درنا الليبراسيون، هنايا فاش درنا الليبراسيون، وهنايا 3000 مع 3000 راه غادي يولي لو كونط سولدي. دونك هنايا عندنا من بعد passer les écritures relatives à l'appel et la libération du deuxième quart. اول حاجه غادي نبداو بلابيل. فاش كنبغيو نديرو لابيل، هذاك لو مونطون اللي غادي نديرو ليه لابيل كندخلوه في لو كونط اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، هذا اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. هنايا غنديرو لا ليبراسيون ديال لو دوزيام كار. لو دوزيام كار اللي عندنا لي زابور اون نيميرير هما هادو. عندنا 2 مليون. لو بروميير كار هو كان هو 500,000، يعني لو دوزيام كار اللي غنعاودو نديرو ليه لابيل هو 500,000. هادي لابيل دو دوزيام كار.
ابخا ليكريتور ديال لابيل اشنو كتجينا لا ليبراسيون. هنايا عندنا لابيل دائما فاش غنديروا ليكريتور ديال لابيل راه غتكون ديال لي زابور اون نيميرور، حيت قلنا لي زابور اون ناتور اصلا كيتليبراو مع لا كونستيتيوسيون. يعني ملي غتشوفوا اكريتور ديال لابيل ولا لابيل ديال دوزيام كار سيروا نيشان نحسبوا لو كار ولا داك لا سوم اللي طالبين لو بورسونتاج اللي طالبين نتاع لي زابور اون نيميرور. اما لي زابور اون ناتور كاملين كيتليبراو مع لا كونستيتيوسيون. يعني واخا يقول لك في ان اكزercice راه لا سوسيتي الا ديسيدي دو ليبيري juste le un quart du capital راه le un quart du capital بالنسبة les apports en numéraire. اما les apports en nature غادي يتليبراو كاملين مع لا كونستيتيوسيون. ما غاديش حيت ما يمكنش ان ايموبل ولا اون ماشين غادي نجيبو الربع ديالها وغنخليو هذاك لي 3 كار من بعد عاد غادي نجيبوهم. راه اما غتجيب لا ماشين كامله، اما غتجيب مثلا هذاك ليموبل كامل، اما غتجيب المغازه كامله، اما غتخليها كامله. ما يمكنش تفرق شي حاجه بحال هكا. دونك لي زابور اون ناتور كاملين كيتليبراو في لا كونستيتيوسيون. لي زابور اون نيميرور في لا سوسيتي انونيم فين لو كال اللي خدامين حنا دابا هي اللي كيكون عندها الحق انها دير لا ليبراسيون بارسيال وكتبقى كدير لابيل الكار يعني لكل كار بوحديتو ولا لا موا.
دونك اون تيرمين ليكزارسيس. اللايف الاولى راه خليتو لكم مسجل اللي بغى يرجع ليه. دونك هنايا قلنا لابيل هنا لا ليبراسيون. دونك في لا ليبراسيون ديال لو دوزيام كار اللي هو سو فورم ديال دي زابور اون نيميرير، حيت ما يمكنش نلقاو لابيل ولا لا ليبراسيون ديال لابيل ديال لي كار من غير لي زابور اون نيميرير. لي زابور اون ناتور قلنا كيتليبراو كاملين مع لا كونستيتيوسيون. لي زابور اون نيميرير هما اللي لا سوسيتي انونيم عندها لا بوسيبيليتي باش انها كل مره دير لابيل لواحد لو مونطون. دونك هنايا عندنا 500,000 و en contrepartie on va créditer هاد لو كونت باش غادي يتسولدا. دونك actionnaire capital souscrit appelé non versé 500,000. هنايا la libération du deuxième quart. دونك هنايا بالنسبه لو كان نورمال وبالنسبه لي زوطخ كار يعني لو تروازيام ولو كاتريام كار اللي غادي يبقاو تقدر لا سوسيتي دير لابيل لكل واحد بوحدو، يعني دير لابيل لو تروازيام كار و باغ لا سويت عاوتاني دير لابيل لو كاتريام كار، تقدر دير لابيل لا مواتي اللي بقات كامله، يعني سا ديبون ديال لو شوا ديال لا سوسيتي. دونك دابا غادي ندوزو لي فيرسمون انتيسيبي. يعني فاش لا سوسيتي كدير لابيل او لا لور دو لا كونستيتيوسيون، سوا لور دو لابيل سوا لور دو لا كونستيتيوسيون. دابا لي فيرسمون anticipé. لي فيرسمون انتيسيبي يعني شي واحد جاب لا بارتي ديالو اولا جاب لا بار ديالو، هادوك لي زابور ديالو قبل ما لا سوسيتي دير ليها لابيل. يعني مثلا لا سوسيتي في لا كونستيتيوسيون الا ديسيدي دو ليبيري لو ان كار ديال لو كابيتال، وجا واحد لاسوسي وعطاها لو كابيتال ديالو كامل، عطاها لا بار ديالو كامله دقه وحده، الوغ كو هي الا ديسيدي دو ليبيري جوست لو بروميير كار ديال لو كابيتال. دونك هنايا كيكون ان فيرسمون انتيسيبي. فيرسمون انتيسيبي كيوقع قبل ما لا سوسيتي كدير لابيل لواحد لو مونطون، كيجي واحد لاسوسي وكيعطيه ليها من قبل. دونك هنايا ليكريتور كونطابل ديال لي فيرسمون انتيسيبي شنو غنديرو؟ دونك عندنا لو كونط بانك هو اللي غادي نحطو فيه دوك لي زابور كاملين. اون كونتربارتي دائما اون كريديت لو كونت 3462 actionnaire capital souscrit appelé non versé. هذاك لو مونطون ديال الفيرسمون انتيسيبي اش كنديروا ليه؟ هنايا autre compte d'associé créditeur. حنا فاش غادي نخدمو اكزامبل بلي شيفر خايبان ليكم كتر، مي باش تفهموا اللوجيك ديال لوبيراسيون قبل. دونك هنايا الفلوس اللي جابوا لينا كاع لي زاكسيونير انتيسيبي وفي لو طون ديالهم. هنايا الفلوس اللي حنا درنا ليهم لابيل، هنا لا سوم اللي لا سوسيتي دارت ليها لابيل، هنايا لا سوم ديال لي فيرسمون انتيسيبي. هنا فين كيكونوا لي فيرسمون انتيسيبي في هاد لو كونط هذا. l'augmentation de capital غادي ندير معكم لي شابيتر كاملين ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي، غير كيفانا الوقت وصافي.
دونك هاد لو كونط هذا هو فين كنديرو لي فيرسمون انتيسيبي. هنايا كنديرو لا بارتي ابلي، هنايا لا بارتي ابلي، هنايا لي فيرسمون انتيسيبي. في لا بنك كنديرو الفلوس اللي جابو لي زاكسيونير كاملين لا سوسيتي. دونك دابا هو وقع لينا واحد الفيرسمون انتيسيبي، يعني مثلا لا سوسيتي دارت لابيل لو دوزيام كار وجا واحد لاكسيونير عطاها لو دوزيام كار وعطاها لو تروازيام كار. فاش غادي تجي هنايا سوبوزون هادي الليبراسيون ديال لو دوزيام كار avec versement anticipé. Libération du deuxième quart avec un versement anticipé. فاش غنجيو نديرو لابيل ديال لو تروازيام كار، لابيل ما كتبقاش ما كيتبدل فيها حتى شي حاجه، يعني في لابيل غنديرو ليكريتور ديالنا العاديه. هنايا لابيل ديال تروازيام كار، دونك هنا actionnaire capital souscrit appelé non versé، وهنا actionnaire capital souscrit non appelé. هنايا لابيل ديال troisième quart، هنايا قلنا راه الليبراسيون ديال دوزيام كار، يعني اون سوبوزي ان لا سوسيتي الا في لابيل ديال لو دوزيام كار من قبل. فاش وقعت لا ليبراسيون جانا واحد لاسوسي ما عطاناش غير لو دوزيام كار، عطانا لو دوزيام كار وعطانا لو تروازيام كار. دابا المشكل فين غيوقع؟ بعدا هنايا ليكريتور. دونك هاهي عندنا من قبل هاد ليكزامبل هذا اللي خدمنا، هاهي الليبراسيون ديال لو دوزيام كار نورمال. دابا الليبراسيون ديال لو دوزيام كار مع الفيرسمون انتيسيبي زدنا عليها هاد لو كونط هذا. هاد لو كونط هذا هو اللي تزاد، حد لهنا كانت اكريتور نورمال. هاد لو كونط هذا تزاد. هاد لو كونط الا لاحظتوا راه هو من لا كلاس 4. لا كلاس 4 يعني لي ديت، يعني هاد لو مونطون اللي كيعطي، يعني مثلا انا اسوسي في واحد لا سوسيتي، لا سوسيتي دارت لابيل نتاع لو دوزيام كار، مشيت انا لا سوسيتي عطيتها لو دوزيام كار وعطيت لو تروازيام كار وهي مازال ما دارت ليهش لابيل. هذاك لو تروازيام كار اللي انا حاطاه عند لا سوسيتي وهي مازال ما طلباتوش كيتعتبر بحال راه سي اون ديت انفير موا، سي اون ديت دو لا سوسيتي انفير لاسوسيي. دونك هاد لو كونط هذا هو اللي كيتزاد في ليكريتور ديال لابيل نتاع هذاك لو كار اللي انا ديجا عطيتو لا سوسيتي. ما غادي يتبدل والو، ليكريتور دابيل ما كتبقاش، كتبقى كيف ما هي. هذا لابيل دو تروازيام كار. فاش غادي نبغيو نديرو لا ليبراسيون نتاع هذاك لو تروازيام كار، اول حاجه هو عندنا لو كونط بانك غنديرو فيه الفلوس اللي شدينا. خصنا اون كونتر بارتي actionnaire capital souscrit appelé non versé. دابا هنايا فاش غنديرو الليبراسيون du troisième quart، هاهما تجمعوا عاوتاني لي زاسوسيي. دارت لا سوسيتي لابيل لو تروازيام كار مع العلم انا ديجا عطيتها هذاك لو تروازيام كار، دارت لا ليبراسيون تاع لو تروازيام كار. هاد لو كونط هذا بشحال غادي يتديبيتا؟ غادي يتديبيتا بلا فالور دو تروازيام كار كامله.
في l'exercice chiffré غادي يبان لكم كتر. هنايا غتكون لا فالور du troisième quart، لا فالور توتال ما ينقص منها حتى شي حاجه. في لا بنك شنو غادي يدخل لينا في لا ليبراسيون ديال التروازيام كار؟ انا ديجا عطيت لا سوسيتي هذاك لو تروازيام كار قبل ما هي طلبوا ليا. دونك فاش جات دير لا ليبراسيون ديال لو تروازيام كار انا ديجا عطيها الفلوس، ما يمكنش غادي نعطيها الفلوس جوج ديال المرات. وهاد لو كونط هذا خصو يتسولدا، يعني لو مونطون باش غادي يتكريديتا هاد لو كونط خصو يكون عندنا في الديبي. باش غادي نكملو الديبي غادي نكملوه بهذاك لو كونط ديال autre compte d'associé créditeur. يعني مثلا هاد لو مونطون اكس اللي غادي يكون عندنا هنايا شنو غادي يكون هنا؟ سوبوزون هنا غيكون عندنا واحد y وهنا غادي يكون عندنا واحد زد. هاد y اش كتساوي؟ لو كونط بانك اش غيكون فيه؟ غيكون فيه اكس ناقص زد. علاش؟ هاد زد هي الفيرسمون انتيسيبي، شديناها ديجا. هاد زد هادي ديال الفيرسمون انتيسيبي هادي ديجا خديناها. يعني لو كونط بانك شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه هاد لو مونطون هذا وغنقصو منه المونطون ديال الفيرسمون انتيسيبي، هو اللي غادي تاخد لا سوسيتي، هو اللي غتشد لا سوسيتي. علاش؟ حيت انا المونطون ديالي اون طون كان اسوسيي كي افيكتوي واحد لو فيرسمون انتيسيبي راه ديجا خداتو قبل ما دير ليه لابيل. غادي ناخذ واحد ليكزامبل باش غيبان لكم لو كا ديال لي فيرسمون انتيسيبي اكثر. دونك عندنا اون سوسيتي انونيم، نكتب لكم لي دوني. لو كابيتال ديالها 8 مليون، 80 000 actions, 200 dirhams pour chaque action. Libéré de la moitié. La constitution كانت le 15 mars. شنو عندنا هنايا؟ عندنا واحد لو détenteur de 30 000 actions il a décidé de libérer la totalité des actions ou bien la totalité de ses apports lors de la Constitution. Donc, on a les frais de constitution 121 500. Et l'appel du troisième quart elle va être le 30 octobre 2008. Donc, les apports qu'on va libérer lors de la Constitution. شحال؟ Les apports libérés lors de la Constitution. شنو هما؟ عندنا la société elle a décidé de libérer la moitié ديال le capital. يعني هادشي هو اللي غادي نليبيريو مع لا كونستيتيوسيون. يعني شحال غادي يبقى لينا هنايا لا مواتيي تا لو ريست غادي يكون هو 4 مليون. دونك فاش غادي نجيو نديرو ليكريتور
l'écriture ديال la promesse d'apport ou ديال la souscription. Donc, ديما عندنا le compte 3461 associé compte d'apport en société. وعندنا le compte 1119 actionnaire capital souscrit non appelé. La contrepartie دائما هي le capital social. قلنا في هاد لو كونت كنديرو لا بارتي كون ديسيدي دو ليبري هي 4 مليون. في هاد لو كا جاتنا لا مواتشي دونك راه متساويين. هنايا لا بارتي نون ليبري اللي مازال ما درنا ليهاش لابيل ديجا راه سميه لو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري ولكن نون ابلي يعني مازال ما درناش لابيل. وهنايا لو كابيتال هادي ليكريتور ديال لا سوسكريبسيون موراها لا ليبراسيون تاع لي زابور. اول حاجه عندنا هنايا دي زابور اون نيميرير. دابا لو كونط بنك شحال غادي يدخل لينا فيه؟ هاد لو كونط بنك شحال غيكون فيه؟ غيكون فيه هادوك لي 4 مليون que la société a décidé de libérer زائد 30 000 détenteurs de 30 000 actions a décidé de libérer la totalité de ses apports lors de la constitution. هنايا واحد السيد عنده 30,000 اكسيون نعتبرو غير ان سول ديتونتور. واحد السيد عنده 30,000 اكسيون. شنو بغا يدير؟ ملي درنا لا كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي قال لنا انا غادي نعطيكم لابار ديالي كامله، انا غادي نجيب لي زابور ديالي كاملين دقه وحده. لا سوسيتي قالت لي زاسوسيي ديالها جيبوا لي غير النص. هاد السيد بغا يعطي لا سوسيتي لابار ديالو كامله باش ما تبقى كتسالو حتى شي حاجه. دونك هنايا شحال غادي نحطو في لو كونط بنك؟ غنحطو داك 4 المليون اللي هي اوبليغاتوار على كاع لي زاسوسيي زائد هذاك السيد اللي عنده 30,000 اكسيون. عندنا كل اكسيون ب 100 درهم. حنايا طلبنا لا مواتي هو جاب لينا كلشي يعني غنحسبوا دابا لابار ديال الفيرسمون انتيسيبي. حنا طلبنا ليه غير النص وهو جاب لينا كلشي يعني شحال اللي جابوا لينا زايد هو النص النيت. راه محيت هنايا هاد ليكزامبل فيه لا مواتي كيجيو متساويين. هادي راها ديال الفيرسمون انتيسيبي. دونك هنايا باش غادي نعرفوا لو كونط بنك شحال غادي نحطوه فيه. دونك 4 مليون مع 1 مليون 500 ميل هي 5 مليون 500 ميل. هادو هما الفلوس اللي دخلوا لينا في لا بنك. دونك 5 مليون 500 ميل اون كونتربارتي. هاد لو كونط هذا قلنا ديما كيخصو يتكريديتا باش هاد لو كونط هذا دائما خصو يتكريديتا باش كيتسولدا. associé compte d'apport en société. دابا هاد لو كونط هذا بشحال كان عندنا هنايا ديبيتي ب 4 مليون خصو يتكريديتا بلو ميم مونطون
باش غادي يتصولدا، يعني ما يمكنش هنايا 4 مليون وغادي نجيو هنا نديرو 5 مليون 500 ميل. غادي يبقى لينا هنا ما غيكونش عندنا ليكيليبر، غتبقى خاصنا هنايا واحد 1 مليون 500 ميل. هذيك 1 مليون 500 ميل اللي خاصنا ديالاش؟ راه هي لا فالور نتاع الفيرسمون انتيسيبي، هذه هي اللي عطاتنا 1 مليون 500 ميل. هاد 1 مليون 500 ميل فين غادي نحطوها؟ ما غاديش تجينا في هاد لو كونت، هذا ان كونت ديال لا كلاس 3. هنايا فاش كان ديبيتي لا سوسيتي كانت كتسال هادوك لي اسوسيي باش يجيبوا ليها فلوسها. هنايا كريديتناه ما بقات لا سوسيتي كتسالهم ما والو. شنو غادي يوقع؟ غادي نشوفوا لو كونت autre compte d'associé créditeur. هذا ان كونت ديال لا كلاس 4 هو اللي غادي يتكريديتا ب 1 مليون 500 ميل. قلنا هاد لو كونت ديال لا كلاس 4 يعني اون ديت سور لا سوسيتي. هذيك لا ديت اللي لا سوسيتي انفير كي انفير هذاك لاسوسيي كي افيكتوي لو فيرسمون انتيسيبي. يعني لا سوسيتي مازال ما طلباتش منه هذيك لا سوم وهو جابها ليها من قبل، يعني راه بحال حاليا هو كيتسال لا سوسيتي ماشي لا سوسيتي كتسالو. يعني سي اون ديت دو لا سوسيتي انفير هذاك لاسوسي. دونك هنايا في الليبالي غيكون عندنا ليبراسيون، هادي لابيل ديال كالكا، l'appel du troisième quart. Donc, libération du troisième quart avec versement anticipé. هنايا راه من الاول دزنا لو troisième quart، علاش ما درناش لو deuxième quart؟ راه عندنا هنايا في الاول on a libéré la moitié. un quart راه هي 25%، on a libéré في الاول 50%، يعني بقى لينا هذاك لو troisième quart هو اللي درنا ليه دابا لابيل، و ابري غادي يبقى لو quatrième quart. دونك من بعد شنو عندنا في ليكزارسيس؟ نو هنا عندنا لا ليبراسيون ديال لو دوزيام كار. هنا فاش لا سوسيتي الا ديسيدي دو ليبري هذاك، هنا لا ليبراسيون ديال لا مواتيي، هنا لا ليبراسيون دو لا مواتيي. هنايا درنا لا ليبراسيون ديال هاد لا مواتي اللي قررت لا سوسيتي انها دير ليها لا ليبراسيون في الاول، وجا واحد السيد عطانا لي زابور ديالو كاملين قبل ما حنا نديرو ليهم لابيل. دونك هنايا في الاول راه درنا ليكريتور ديال لا سوسكريبسيون، ومن بعد هنايا لا ليبراسيون نتاع هذيك لا مواتي اللي طلبات منهم لا سوسيتي. لا سوسيتي قلنا طلبات منهم لا مواتي، ولكن واحد لاسوسيي جاب ليها لا سوم ديالو كامله نتاع لي زاكسيون ديالو كاملين. دابا قلنا المشكل عاوتاني فين كيوقع من بعد فاش غادي نبغيو نديرو لابيل ولا ليبراسيون تاع لو troisième quart. ليكريتور ديال لابيل ما كتقاش، ليكريتور ديال لابيل كتبقى كيف ما هي. دابا عاد غنديرو لابيل دو troisième quart. Donc actionnaire capital souscrit appelé non versé مع actionnaire capital souscrit non appelé. troisième quart حنا في التوتال عندنا 8 د المليون، 4 د المليون ديجا درنا ليها لا ليبراسيون. الربع اللي غادي يبقى هو هذاك 2 د المليون في 2 د المليون، هادو هما لي دو كار اللي بقاو. هذا
le troisième quart وهذا le quatrième quart. دونك هنايا غتكون عندنا 2 مليون مع 2 مليون. هادي لابيل du troisième quart. مورا لابيل كتجي لا ليبراسيون. شنو الفلوس اللي غيدخلوا لينا في لابنك؟ هاد لو كونط هذا ما تحسبوا ما تفكروا نهائيا بشحال خصكم تكريديتيوه، لان غتمشيو نيشان لهذا لو مونطون اللي عندكم هنايا هو اللي غيعاود يتكتب هنا 2 مليون. دابا الفلوس اللي غيدخلوا لينا في لابنك حنايا قلنا عندنا هاد لو كونط ديبيتي ب 2 مليون، خصنا نكريديتيوه ب 2 مليون. اشنو غادي يبقى؟ الفلوس اللي غيدخلوا لابنك شحال غادي يدخل لينا؟ دابا انا اون طون كان اسوسيي، انا لور دو لا كونستيتيسيون عطيت لا سوسيتي كاع داكشي اللي اتفقنا عليه. يعني واخا هي طلبات مني انني نعطي غير النص، انا قلت ليها لا غادي نعطيك لابار ديالي كامله. دابا فاش غادي تعاود دير لابيل انا اون طون كان اكسيونير كي ديجا ايفيكتوي هذاك لو فيرسمون، ما غاديش نعاود نخلص مره اخرى، انا راه ديجا عطيت الفلوس لا سوسيتي. دونك في لو كونط بانك شحال غيدخل لينا؟ غتدخل لينا هاد 2 المليون ناقص هذاك الشيء اللي درت ليه انا الفيرسمون انتيسيبي في الاول. شحال درت انا ديال الفيرسمون انتيسيبي؟ 1 مليون 500 ميل. هذا هو الفيرسمون انتيسيبي ديالي. يعني شحال الفلوس اللي غادي يدخلوا ليا؟ ماشي 1 مليون 500 ميل كامله. دابا درنا لابيل غير ديال لو troisième quart. لو كونط 4468 هو لو كونط اللي غادي يكون هنايا. autre compte d'associé créditeur. دابا درنا لابيل لو troisième quart. هاد لو كونط عندنا فيه 1 مليون 500 ميل. هذاك اللي دار لينا لو فيرسمون انتيسيبي شحال عنده من اكسيون؟ عنده 30000 اكسيون. 30000 اكسيون بشحال دايره ب 100 درهم. حنا درنا لابيل ديال لو 1 كار. سيت سون سيكونت ميل اللي حنا درنا ليها لابيل، ولكن هو ديجا عطيها لينا. يعني ما يمكنش غادي نطلبوا منه الفلوس 2 ديال المرات. هو ديجا عطانا الفلوس في الاول، ما غاديش نعاودو نقولوا ليها حنا دابا درنا لابيل عاوتاني عطينا الفلوس. دونك هنايا هاد لو كونط هذا غندخلو فيه 750000. لو كونط بنك يعني الفلوس اللي غيدخلوا لينا في لا بنك في هاد لا دات هادي فين درنا لا ليبراسيون. هادي ليكريتور ديال لا ليبراسيون. هذا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. يعني في لو مومون ديال لا ليبراسيون ديال هاد لو troisième quart ما غاديش نعاود نطلب من هاد لاسوسي يعطيني. انا ديجا عندي فلوسو مسجلين في هاد لو كونط. هاد لو كونط كان عندي ديجا كريديتي، هو كريديتي ب 1500. دابا ملي درت لابيل انا عاوتاني درت لابيل غير نتاع لو troisième quart. يعني شنو الفلوس اللي غادي نستعمل من هاد لو كونط؟ لو 1 كار. هي هذه اللي حسبت هنايا. شنو الفلوس اللي غيدخلوا لي في لا بنك؟ هاد الفلوس انا ديجا عندي، يعني انا اون طون كو سوسيتي ديجا عندي هاد الفلوس. هنايا غادي خصني نحسب غير الفلوس اللي غادي يدخلوا ليا في لا بنك. شحال غادي يدخل ليا؟ غادي يدخل ليا 2 مليون موان 750000 اللي هو ديجا عطاها لي، هي 1 مليون 250000.
هنايا لا ليبراسيون ديال لو troisième cas. دابا هاد لو كونت ديال 4468 بون لو كونت ديال 4468 في الاول شحال درنا في الكريدي 1,500,000 1,500,000 هادي راه سي ان فيرسمون انتيسيبي. لا سوسيتي في الاول شحال طلبات لا مواتيي، طلبات 50%. هادشي اللي طلبات لا سوسيتي في الاول. جا هاد السيد عطاها 100% ديال الفلوس ديالو، يعني شنو اللي عطانا زايد على داكشي اللي طلبنا منه؟ عطانا 50% زايده. هي هادي اللي تسجلنا هنايا راه 50%. حنايا فاش درنا لابيل نتاع لو troisième كار، ملي درنا لابيل ديال لو troisième كار، ها هي ليكريتور ديال لابيل. فاش غادي نجيو نكريديتيو هاد لو كونط، خصنا نكريديتيوه بلو مونطون باش ديبيتيناه. حنايا لا بنك دخلوا لينا فيها غير 1250 حيت هاد السيد عطانا من قبل. دونك شنو الحل اننا كنديبيتيو هاد لو كونط هذا اللي عندنا ديجا كريديتي بداك لو مونطون. هادي راه واحد 1,500,000. هنايا لابيل دو troisième كار، هادي هي 25% من لو مونطون ديالو توتال في لابيل دو troisième كار. فاش غنجيو نديرو لابيل ديال لو 4ème كار غادي يوقع نفس الحاجه، غادي نديبيتيو عاوتاني هاد لو كونط selon les mêmes écritures ou la même procédure. نعتبروا اننا درنا حتى يعني هنايا في التوتال شحال غادي تجي 1,500,000 وعندي هنايا 1,500,000 باش هاد لو كونط غادي يتسولدا. علاش؟ حيت قلنا هاد لو كونط راه سي اون ديت دو لا سوسيتي انفير هذاك لاسوسيي، يعني بحال لاسوسيي كيسال لاسوسيتي. لو مومون فين هي غادي دير لابيل نتاع كاع لي كار اللي غادي يكونوا باقيين ولا نتاع لا مواتي ولا سا ديبون دو شوا دو لا سوسيتي، هاد لو كونط هذا غادي خصو يتسولدا. دونك اون فا ساريتي لا باش لا بروشين فوا غادي تبقى لينا لو كا ديال لا ديفايونس باش نساليو لو شابيتر ديال لا كونستيتيوسيون. ابري سوا غادي نخدمو دي زيكزارسيس سوا ان اكزامان بريسيدون.